الليلي، الخائن الراضي الليلي، خرج في فرنسا قال لك مع واحد المرتزقة وبعض الجزائريين، ماشي جزائري، بعض الكراغله، لان الجزائريين ما غاديش يوقفوا مع المرتزقه، بعض الكراغله، وخرجوا كيهللوا كذا، وخرج لهم واحد السبع مغربي. تصور دابا باش يخرج واحد بوحدو، راه ما معاه حتى شي واحد، بوحدو دخل وسطهم. اش كاين اش كاين؟ قال لهم ما سبيتكم ما يعني عارف انهم كيصوروا، دماغ ماشي كرغولي. جبدوا التليفون كيصور، قال لهم ما استفزيتكم ما والو، عارف القانون. والسبع وقف وسطهم، ما تقيسنيش، من حقي كتصورني حتى انا، من حقي نصورك. شكون انت؟ صحفي، حتى انا صحفي، كتصورني حتى انا نصورك. بقى اليوم هنا. تصور دابا واحد وهما بكم هائل كلاهم باش قانونيا ما يتجاوزش القانون، ما يسبهم، ما يدفعهم، ما يبروفوكيهم، يعني بعقلو، مغربي حر بعقلو. وقف اليوم هنا، ما لقاو ما يديروا، جبدو كيصوروا. اش كتصور؟ زعما تخلعوه، زعما ديروا ليه. شوف، راه دولة القانون هذيك، راه ديرها ولا انت اللي غادي يروحوا يلوحوها الليلي. وملي يجيو يلوحوك يقولك منين انت، تقول لهم البوليخاريو. ما كايناش شي دولة سميتها البوليخاريو. انت زعما دوك اللي منشقين، اللي المرتزقه، اللي كتهاجموا، اجي نلوحوك للمغرب، وتما غادي يندفوك المغاربة بزغبه زغبه. ماشي لا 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 الدولة ديال المغربيه، لا، الشعب. وكان جيتي للشارع يندفوك بزغبه. علاش؟ لانك انت ما حمدتيش الله. انت كنتي كتخدم الاخبار وعزيز على المغاربة كاملين. عمري ما شفت شي واحد كينقز من الجنة للنار، كينقز من بلاصة كان فيها هو معزز مكرم ومشى للبلاصه فين ولا مكروه، حتى شي واحد ما كيحملو. بلا ما نطولوا، ندوزو les vidéos اللي صيفطوا لنا، عاد ندخلوا لديال الراضي الليلي. على بركة الله، اول فيديو. شهرين ونصف كانوا كافيان لهذا الشاب المتعدد المواهب. الكراغله صاحبي، واش ما تقدروش ترصاو؟ وصاحبي راه كتقتلونا بالضحك بهاد الاختراعات ديالكم. اش اخترع عاود؟ من أجل الوصول إلى هذه النتيجة المذهلة. مذهله. غادي يبدا تتبع هادي في الالمان في علما أن هذا الشاب هو من صنع هيكل السيارة بنفسه. اش من هيكل؟ الفم ديالها مسطح هكا بحال، اش من هيكل؟ ودوك البولات ديال البيض فرد اللي ركب ليها، واش هاد البولات دابا دخلنا عليكم بالله، واش اللي جمع، اللي حيد البولات ديال البيض فرد وحيد هذاك الفورنو الحديد، هاد الفورنو سودا، وجاب الرويد ديال الكرارس، راه الكرارس هذاك الرويد ديال دوك الكرارس اللي كيتدفعوا باليد، اش من اختراع هذاك؟ جمعتي القطي انت، غير جمعتي وسوديتي. قعدت معها 2 mois et demi. شهرين ونص، شهرين ونص، شي قد هاد الفضيحه. يا ريت ما بقيتيش ديك شهرين، يا ريت مشيتي تصيفتي ولا درتي ولا جبتي شي دوره، احسن ليك. La matière première, voilà la matière comme عندنا le fer rectangle، la tôle، puis كاين صوالح mécanique comme ال tour. ونتحداك صنعتي شي حاجة في داك الشيء، كلشي جمعتيه. وحتى انا شوف، حتى انا غادي نجيب الموتور ديال الفياط، القصدير غادي نسوديه، شي قصدير دايرها، وندير موتور ديال الفياط، طور الرويد نجيب ديال البيجو، ونجيب هذا ديال هذا ونسوديه ونلاقيهم، وهاني كنتمشى وحسن من ديالك. Voilà، mais la tôle درتها كيما قال لك، انا اللي خدمت les ailes لروحي، خدمت tout ce qui كاع اللي راك تشوف فيه هاك. اي اي اي، شهرين ونص بدات تقاد غير ديك البوله باش تقاد، هذيك راه ديال البيت فورتاش. وتعود فكرة اختراع هذه السيارة شو داير هذوك دوك بحال ديال الشار. إلى سمكة الأبراميس أو باللغة الفرنسية le dorado. وكما تتميز هذه السيارة بخصوصيات لا يعلمها إلا من قام باختراع لا يعلمها الا الله. اسمع اسمع، ديك لا يعلمها، قلت واش الا الله سبحانه وتعالى. براميس أو باللغة الفرنسية le dorado. وكما تتميز هذه السيارة بخصوصيات لا يعلمها إلا من قام باختراعها. الفكرة هذه فاش جات؟ انا suis un pêcheur وبالك تعرفوا. ودابا الصياد وخدا قال لك من la الحوته. dorade اسمها doradée. النهار اللي قضبتها ما بغيتش ناكلها، شرحتها وقلعتها وشفت باللي la dorade ربي خلقها في البحر فيها le centre de gravité كبير، كي تجي تشوف هنايا. والله الا راكم تحفه، اقسم بالله الا راكم تحفه. صيدت حوته وما كليتهاش، حليتها وشتا من الداخل، عرفت ان صيد حوته وحلها باش يشوف الشكل ديالها باش يصاوب منه سياره. شو دابا، شو هادي دابا؟ واش غادي تدخل ليا للدماغ؟ لا بس ما قالناش طحت التفاحة واكتشفت الجاذبيه. ما كانش la suspension l'arrière، mais كاين la suspension هنا. mais تشوف هنايا l'ovale، le sphère تاعها، وكنديرو كيما هكا. شوف لهيها، voilà، هذه ديتها على la dorade. دور دور دور، تمشي بحالك وعطينا التيساع. أمل وعزيمة هذا الشاب عزيمة باينه. دفعت به ليفكر في صنع سيارة الليموزين الجزائرية. ليموزين. وراهي جاية واحدة اخرى ان شاء الله باذن الله. شكون هي؟ limousine algérienne. عافاك ما تصوباش، بركة علينا، هادي زوينه، صافي غير بركه. شكل وديكور هذه السيارة قد يثير اهتمام مخرجي الأفلام التاريخية في بلادنا. شو كي دايرة السيارة اللي دوزو دابا في قناة رسمية ديالهم. الروايد ديال هذا، العينين ديال البيض فورد، وحديده مسوديه دايره. اذا واش اللي صوب بحال هكا كدوزو نتوما؟ كاين الناس كيصاوبوا صاحبي عندنا فين يبان هادشي وعادي، وما كيتسناوش يدوزو في الاخبار، وما كي ما يعني كيصوبها باش انه يخدم بها شي حاجة ولا بحال هادي. يا صاحبي ديرها للدراري الصغار ودير واحد المانيطه وتبعهم من اللور وبدا تخلص ب5 دراهم للدوره. لا حول ولا قوة إلا، ديما كيفاجئونا بشي اختراعات كوميديا. ندوزو الفيديو اخر. راهم في الاسد الافريقي يديروا المناورات، روح ترى قول لهم ما يديروش المناورات، هما هنا في الاسد الافريقي يديروا في المناورات. ها المعقول، اسمع اسمع اسمع، كيعطاهم العصير. شيش شكونكم رجال؟ اذا كنتم رجال يا ايها النظام الجزائري، اذا فيكم الرجال، راهم يديروا فيها في الصحراء المغربية المناورات. 5 كيلو على تندوف، هاي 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 هاي، démarrer، تموتوا كل في سبيل الله. واش من حقائق تاريخيه؟ واش من حقائق تاريخيه؟ حقائق الكذب، حقائق الكذب تاع الامير عبد القادر اللي باع الجزائر وقلت بلي هو اللي اسس الجزائر. يا ولدي، والمسلمين تاعك انت، المسلم تاعك شنقريحه وتبون هذاك انت، والنظام الجزائري هذاك اللي يقتل في خاوتك المغاربه، ماشي همش 15000 نبي هذاك اللي يقتلهم يهود، قتل 15000 يهودي ولا مسلم هذاك اللي ماتوا 15000 هذوك. لا غالب اليوم المغرب عنده مشاكل بالجنوب من عند الجار اللي دعم واسبانيا، وفي المشكل هذاك ما لقاش خاوته يوقفوا مع المغرب. العصا في الرويضه partout. اذا تكلم على سبته ومليليا في البرلمان العربي الاردني هذاك الوقت، الجزائر ضد. اذا تكلم على الصحراء، الجزائر ضد. وراه اخوه المسلم، سبته ومليليا قبل فلسطين. نيشان وقفوا ضدنا في القضية سبته ومليليا وكيقولوا لك فلسطين، نحن مع فلسطين. والغريب في الامر هما كيقولوا دابا نحن مع فلسطين، مشاو للروس كيلحسوا لهم الصباط، والروس بغاو يفتحوا قنصليه في القدس. يلا. يا عم، اللي عايز يحارب اسرائيل يروح يحارب اسرائيل، احنا مالنا؟ امير عبد القادر الدوطو بطل، هو اللي باع الاخر. انا ضد المجاهدين، كانوا اغبياء المجاهدين تاعنا، مشاو مع القومية العربيه، الحسين ايت حماد، عبان رمضان، كريم بالقاسم. دابا شوف هذه القضية ديال المجاهدين والشهداء، هما ضحاو عطاو عمرهم من اجل ديك البلاد، ولكن احفادهم اش داروا؟ دابا قول لي، الاحفاد ديالهم كيصفقوا لواحد مكلخ، واحد مزلج، واحد تبون، واحد من الداخل خاوي وبرا كتشوفوا بحال العجل، كيصفقوا ليه وكيمشي كيشوههم مع الدول، والثروات كيخرجوها لبرا. اذا الاحفاد ما داروا فيها ما يصلح. دابا الاجداد الله يرحمهم راه تقاتلوا، دار الاحفاد دابا غير الجماجم ديال دوك الجدود، الاجداد ديالهم اللي في المتحف ما قدروش يجيبوها، يضغطوا على فرنسا: اودي سدي داك المتحف وردنا كاع دوك الجماجم ندفنوهم. لكن ما كاينش، احفاد كيصفقوا لفرنسا وعجبهم الحال وكيهاجموا المغرب. واش المغرب عندنا حنا شي متحف ديال الجماجم ديالكم؟ ها اللي عندهم متحف سيروا نوضوا ضدهم. اميروش، سي الحواس، بن بولعيد، مغرور عباس، شيحاني بشير، هذو كلهم واش مشاو مع القومية العربيه، يريدون القومية العربية تاع جمال عبد الناصر. الثورة دار هذاك درتوها في 54، حشاو لكم حشيه. ما يعود باراك قال لكم تعالوا لي يا جزائريين، سيبكم من المواقع، احنا هنا احسن راجل فيكم يتعالى.